السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم إخواني، كل عام وأنتم بألف خير. اليوم إخواني سوف نقدم لكم تطبيق طريقة تهكير تطبيق جوجل جيمز. إخواني، قبل البدء في ذلك، إذا لم تكن مشترك في القناة فاشترك في القناة وضع زر لايك للفيديو لتدعمنا في القناة، ونبدأ على بركة الله. أولا إخواني، نذهب إلى الرابط الذي سوف أضعه لكم أسفل الفيديو. ندخل إليه. هذا هو إخواني الرابط. عندما ندخل عليه ننزل إلى الأسفل قليلا. سوف شرح بسيط عن هذا البرنامج. هنا عندكم تحميل لعبة من هذا الرابط، وهذا الكود لا تنسى أن تضعه. هذه اللعبة تحملها من هذا الرابط. كل ما عليك الضغط على كلمة هنا. الآن إخواني، هنا تحمل اللعبة، وتتوضع هذا الكود أيضا. وهنا تستطيع أن تحمل برنامج الأرقام الأمريكية. الآن نضغط على هذا الرابط، هي رابط تحميل اللعبة، نضغط عليها من كلمة من هنا. سوف ننتظر قليلا، سوف يأخذك إلى صفحة إعادة توجيه الرابط. هذه إخواني يمكنك أن تقرأ ما هو مكتوب. ننتظر قليلا، كلها هي 10 ثواني. الآن إخواني، بعدما انتهى التحميل سوف يحولك مباشرة إلى جوجل بلاي. تستطيع أن تحمله من هنا أو تفتح فيه تطبيق في متجر جوجل بلاي. الآن أخواني، بعد ما حملنا هذه اللعبة، ندخل إليها. هذه هي. ننتظر قليلا حتى يدخل إلى اللعبة. بعدما دخلنا إلى اللعبة، طبعا طرق الربح منها يعرفها الجميع. عليك الذهاب إلى البروفايل، وأن تضع هنا رقم أمريكي. كما قلت هنا سوف ترى تسجيل دخول بحساب جوجل. بعد ما تسجل حساب جوجل تضع هنا رقم أمريكي. أيضا وضعت لكم برنامج رقم أمريكي في الرابط. اقرأ المقال جيدا، تجد رابط برنامج الأرقام الأمريكية، وهنا تضع رقم أمريكي. بعد ما تضع رقم أمريكي تذهب إلى هنا وتضع الكود الذي سوف تراه. هذا الكود، وسوف أضعه لكم بالوصف وفي أول تعليق. تضعون هذا الكود، تضعون هذا هو الكود، تضعونه بهذه الخانة كي تفتح معكم خانة السحب هذه. نضغط عليها. الآن سوف ترى أن بطاقة الباي بال قد لا تراها 35,000 نقطة. يجب عليك قبل ذلك أن تذهب إلى هنا خانة اللعب، وتضغط هنا على كلمة بلاي، وتدور هذه 5 مرات. تكسب يعني أي بعض نقاط، 500 نقطة، 1000 نقطة، أيا كان. المهم أن تكسب نقاط. ومن ثم تذهب إلى خانة السحب، وسوف ترى أنها تحولت معك إلى 35,000 نقطة. لكن إن لم تكن ذلك، هذا إعلان بسيط. نضغط على الإعلان. الآن إخواني، تضغط الإعلان. إذا لم تظهر لك النقاط أنها تحولت، تخرج من اللعبة ثم تدخل إليها، وسوف ترى أنها تحولت بإذن الله. هذا كل شيء يا إخواني. لا تنسوا تدعمونا باللايك، وأن تشترك في القناة إن لم تكن مشترك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.